السلام عليكم. اليوم ان شاء الله بنشوفوا كيفاش نعملوا كليراج اوتوماتيك بالاردوينو. ان شاء الله بنشوفوا بارتي كابلاج وبارتي كود. اش معناتها كليراج اوتوماتيك؟ معناتها اللامب تاعنا باش تشعل وقت ظلام الدنيا وباش تطفى وقت تضوى الدنيا. دونك كوموند نتاع اللامب باش يصير ان فونكسيون دو لا لوميير، كونتيتي دو لا لوميير. لهنا باش نسحقوا الكومبوزون هذا اللي هو photo résistance. La photorésistance, c'est un composant qui fait varier sa résistance en fonction de la lumière. كل ما تزيد اللوميير تنقص الريزيستانس نتاعو، وكل ما تنقص اللوميير باش تزيد الريزيستانس نتاعو. دونك لهنا نحكو على اونتري انالوجيك للكارت اردوينو. مادام الريزيستانس فاريابل نتاعو الور تونسيون باش نبعثوها له باش يرجعها لنا تونسيون فاريابل باش تدخل سو فورم اونتري انالوجيك للاردوينو ونخدمو بها الكوموند نتاعنا. الور شنو باش نسحقو كماتيريال؟ عندنا كارت اردوينو اونو، عندنا البلاك دي سي، فوتو ريزيستانس، لازمها ان ريزيستانس دو 10 كيلو غرام، وجبنا سورس داليمونتاسيون 220 باش تخدم لنا اللامب، هذه اللامب نتاعنا، ان كابل بريز بور بلونشي لا لامب، وعندنا ان موديل رولي، سي ان موديل دو رولي يتربط بالاردوينو. دونك نعرفوا اللي الكورون باش تعطيه كارت اردوينو ما نجمش يخدم لنا اللامب. دونك باش نستحقوا ايزولاسيون ما بين بارتي بويسونس بارتي كوموند. ليزولاسيون باش تصير بالرولي. دونك تعطيه كارت اردوينو 5 فولت باش تسكر لنا رولي اسيك، نعدو فيه 220 تاعنا باش تخدم اللامب. نعدو بارتي برانشمون. اول حاجه نبدو بالفوتو ريزيستانس باش نحطوها على البلاك دي سي. لي دو بين نتاعها واحده باش نجيبو لها البلوس واحده نجيبو لها الموان، واللي على الموان باش نحطوها على الريزيستانس ونرجعها اونتري انالوجيك. دونك الريزيستانس نتاعي 10 كيلو باش نحطها في الموان. تو باش نبرانشو من سورتي ديجيتال على الرولي، سواء سورتي سيت باش نحطوها للرولي. شوفوا لهنا الرولي عندنا 4 بين، البين الاولانية جي ان دي، بين ثاني ان ان، ان 2، والرابعة في سي سي. احنا باش نخدمو بالفي سي سي 5 فولت وجي ان دي باش نخدمو بالرولي 1. دونك نجيبو البين 7 من سورتي اردوينو ونحطوها في الان 1. دونك فوالا المونتاج نتاعنا كمل. باش تعدو البارتي بويسونس باش ناخدو اللامب نتاعنا باش نجيبو لها لاليمونتاسيون. دونك ان فيل باش نبرانشوه ديريكت، وان فيل باش نعدوه على الرولي، على الكونتاكت اوفير تاع الرولي. دونك فوالا المونتاج بتاعنا كمل. نجيبو لاليمونتاسيون للكارت اردوينو، تعدو بارتي بروجرام، نعملو بروجرام ونشارجوه في الكارت اردوينو نتاعنا. شوفوا البروجرام نتاعنا، on a déclaré deux variables. الفاريابل الاولى سبيدان فوتو ايكال ا زيرو، هذه افيكتاسيون للونتري انالوجيك ا زيرو. شوفوا الديكلاراسيون نتاعها مش كيما الديكلاراسيون نتاع السورتي ديجيتال ولا لونتري ديجيتال. ومن بعد عملنا ديكلاراسيون دو نوتر فاريابل فالكاب ونا انيسياليزي في الزيرو. تعدوا للبوكل سيت اب وين عملنا الديكلاراسيون نتاع السورتي في البين 7، بين مود 7 ايكال اوتبوت. وفي الفويد لوب عملنا في الفويد لوب باش نقرو الفالور انالوجيك. دونك فالكاب ايكال انالوج ريد، انالوج ريد هذه الكوموند باش نقرو بها اونتري انالوجيك. انالوج ريد فوتو اللي هي الفاريابل نتاعنا ايكال زيرو، دو لي اون سكوند، شاك اون سكوند باش يقرا لنا الفالور هذي. بعد نتعدو للكونديسيون تاعنا، اف فالكاب اصغر من 400 فالور دو فوتو ريزيستانس في كليراج عادي. اذا كان تحت 400 معناتها راهو سومبر، كل ما تنقص تحت 400 كل ما تكون سومبر اكثر، وكل ما تكون اكثر من 400 سي تكون كلير اكثر. اف فالكاب اصغر من 400 ديجيتال رايت بين 7 هاي معناتها باش يشعل لنا اللامب، سينو ديجيتال رايت بين 7 لو باش يطفينا اللامب اترافير
الرولي نتاعنا، نعملو كومبيلاسيون للبروجي نتاعنا. فوالا كومبيلاسيون تيرميني، مثما حتى ايرور. بعد نعملو تيليفيرسي. الور بعد ما شارجينا البروجرام تاعنا يلزم كي نطفو الضوء تشعل اللامب اوتوماتيكمون، وقت اللي يشعل الضوء تطفى اللامب اوتوماتيكمون. فوالا شعل الضوء تطفى. شوفوا الرولي يخدم باش تشعل اللامب، الرولي يطفى تطفى اللامب.